وتعادل الزمالك بتاع بالمكسب على زد. الله العظيم. عقليه دي، العقليه دي يا جدعان هي اللي هتخليهم كده في المركز الثالث كده، ومع المستقبل هتخليهم في المركز الرابع، وبعد كده يبقى زي الترسانه. هي العقليه بتاعتهم كده. الدوري هيفضل ما بين الاهلي وبيراميدز بس، وفي وجود بيراميدز الزمالك مش هيشوف دوري ابطال افريقيا، ومش هيشوف مركزه المفضل المركز الثاني. الزمالك الفرقه الفاضيه بتتعادل قدام زد. ده رساله للعيبه النادي الاهلي. شايفين يا جدعان؟ انتوا كنتوا بتلعبوا فرقه فاضيه يا جدعان، وضيعتوا علينا نقطتين على الفاضي. اتعادلتوا معاهم وحصل زيطه على ما فيش، وهو ولعيبه زد عايز اقول لكم ان هي لعبت لعب رجولي. يعني طلعت ما اقصى ما في عصاهم عشان يتعادلوا معاهم. وما كانش في هجمات جامده قوي يعني من الزمالك، الدنيا كانت هي هلهلي يعني كده. فانت يا باشا، انت لعيب الاهلي، انت لو كنت لعبت الماتش بتاع الزمالك الاخير ده، الاهلي والزمالك الاخير ده، لو كنت لعبت يعني بثلاث ارباع مستواك حتى، كنت فزت عليهم بكل سهوله. فرقه فاضيه يا جدعان، فرقه الزمالك فرقه فاضيه، فرقه فاضيه. والتعادل الثالث على التوالي للمدرب بتاعهم الفنكوش بسيرو. اراك ضحكه.